من فاجعة قتل إسراء غريب من آب السنة الماضية بفلسطين على إيد أفراد عائلتها لآخر جريمة قتل كانت لأحلام وأخذت ضجة بالأردن لأنه قتلها أبوها وكمل شياته. جرائم الشرف على إيد أفراد العائلة والشركاء بلشت تاخد اهتمام غير مسبوق، خاصة بالفضاء المتاح أونلاين. مع هيك التحرك الرهيب اللي عم بيصير لضحيات الغدر الأبوي هو مبني على تراكمات وسنين من الغضب والاحتجاج النسوي ضد القتل المتعمد ضد النساء. قتل مبني على قيم مجتمعية بتحد حريتنا وبتحط لنا معايير معينة إذا طلعنا منها بنعرف إنه نحن رح نكون الضحية التالية. لهيك منحس بالخطر كل ما نقرأ قصص لنساء قتلوا باسم الشرف. مع هيك بيتم التطلع على هذا الغضب إنه هو مبالغ فيه. طيب، خلينا شوي نفكر بالأرقام. بلبنان بلش تسليط الضوء بشكل كبير على هالجرائم من وقت قتل منال عاصي على ايد زوجها يلي اتهمها بالخيانة وقضى بضعة أشهر فقط بالسجن. من وقتها تقتل على الأقل 12 امرأة سنويا بسبب العنف المنزلي، أغلبها بدواعي الشرف. الوسايط السياسية والطائفية كمان بتلعب دور بحماية المجرمين. بفلسطين رصدت المجموعات النسوية فوق 118 حالة بآخر 5 سنين فقط. أحيانا بيعلنوا إنها بسبب الشرف، أحيانا بيقولوا إنها ماتت بظروف غامضة، أحيانا بيقولوا إنها انتحرت، وأحيانا بيقولوا ركبها الجن. لليوم بعدنا عم نشوف تبعات جريمة قتل مدلين جرابعة على يد أبوها نظمي المحمي عشائريا، ويلي فات مدة قصيرة جدا على السجن ومن لما طلع وهو بهدد البنات اللي بيحكوا بقصتها بغزة. بالأردن كمان منشوف الحماية العشائرية للقاتلين باسم الشرف، غير انه اذا تهددتي من قبل اهلك او انضربتي ماكسيموم بتروحي عند مخفر الشرطة، بمضوا اهلك على تعهد وبرجعوك على البيت. ببلاد عربية اخرى ما عنا كتير ارقام عن جرائم الشرف، بس هذا مش لانه ما في جرائم شرف، لانه ما في مساحة لمجتمع مدني وحراك نسوي علني بيقدر يوثق هالجرائم ويفتحها بشكل واضح مثل باقي البلدان. بالسعودية مثلا بعض العائلات تتعامل مع قضية الشرف بأنه تبعت بناتها على دور الرعاية، وهي دور معروفة بالإهمال والتعذيب، وإذا هربت البنت أو طلعت من البلد لجوء لبلد آخر بيتم إرجاعها من قبل سلطات الدولة المحلية. وين دينا العلي؟ بس أصلا شو هو هذا الشرف؟ هو اختراع عرفوا المجتمع وثبتوا عبر الأعراف والقوانين والتقاليد وصدقوا بالآخر. جريمة الشرف علاقتها مباشرة بالثقافة الأبوية يلي بتحد حرية النساء الجنسية بعائلتها، بتتغير شوي شوي لما نروح من بلد لتاني. ننتبه انه تعريف الحرية الجنسية كمان مرتبط بشكل كتير مباشر بطاعتك لأهلك، لأنه إذا كنت مطيعة بأمور معينة يعني أنت مطيعة بأمور أخرى. مثلا بالبلاد يلي ما فيها حماية قانونية أو مجتمعية لهاي الحرية للنساء، جريمة الشرف بتتعلق بأي شيء ممكن تعمليه جنسي خارج مؤسسة الزواج. هالشي ممكن يتنوع من ضحكة للمسة إيد لصورة على إنستغرام لعلاقة جنسية حتى إذا كانت بالتراضي، وبتتوسع لخيارات تانية مثل خيارات لبسك، قيادتك للسيارة، مهنتك، دراستك. تعرضك للاغتصاب ممكن يوقعك بنفس المحل. جريمة الشرف كمان ممكن تيجي تحت أسماء تانية مثل جريمة شغف، فورة غضب، جريمة حب، جريمة خيانة إلى آخره. ومثل ما منلاحظ الإخلال بالشرف هو تهمة كتير سهل نزبط على أي حدا وبتبرر تلقائيا أي عنف وأذى بيطال أي امرأة، وشبه المستحيل إثبات الإخلال بهذا الشرف المزعوم. إذا أنا رحت على المحكمة وتشكيت بسبب تحرش أو الاغتصاب فأنا بحاجة أعطي دلائل كتير ويكون معي شهود. إذا حدا قاتل راح على المحكمة وقال إنه أنا قتلت هاي المخلوقة لأنه أخلت بالشرف فأنا غالباً أعطى عذر مخفف إذا ما كان عندي حصانة أصلاً. قوانين بالعالم العربي بتتعامل مع جرائم الشرف بشكل مختلف بس بتتلاقى بالخطوط العريضة. بالبلدان اللي كانت مستعمرة من قبل فرنسا مثل لبنان كان أو ما زال في قوانين بتخفف الحكم إذا كان في عذر متعلق بالشرف أو فورة الغضب، مستوحاة من قانون نابليون الفرنسي. أما البلاد يلي بالعلن بتجرم العلاقات الجنسية خارج الزواج فطبيعي ما يكون في حماية قانونية للنساء يلي يقتلن بسبب الشرف. بالكويت مثلا القاتل ما بينعطى أكثر من 3 سنين، وممنوع أنه يعمم اسم الضحية أو القاتل. ضروري تجريم القتل بسبب الشرف ونزع الخصوصية عنه ومنع التساهل معه من خلال أي قانون تاني.
بنفس أهمية الحماية القانونية، لازم نحطم الخجل المحيط بالحكي عن مطالبنا بحرية ما بتحدها تقاليد المجتمع الأبوي. ما فينا نحمي بعض ونوقف القتل إذا بدنا نضل نعطي أهمية للشرف بمفهومه الذكوري. وكتير مستفز إنه لليوم بديهيات مثل حق النساء باتخاذ خيارات متعلقة بأجسادهم وحياتهم خارج المسار المرسوم العائلي والشريك هي بديهيات بدنا نضل عم نشرحها، وبس نحكي عنها نتعرض لتعنيف ولتسكيت وإقصاء وتهميش. وما فينا نقول بدنا توقف جرائم القتل من جهة وبنفس الوقت أول سؤال نسأله ليش، شو كانت عاملة؟ وما فيش أي مبرر ليكون لليوم غشاء البكارة هو محط أهمية ممكن تعرضنا للحبس، للقتل، للذبح بأشكال مختلفة. ما في لا أهمية بيولوجية ولا اقتصادية ولا نفسية، مجرد أهمية اجتماعية بسبب تراكمات ولا عليها الزمن، ونحكي عنها بفيديو تاني. بس كتير مستفز إنه اليوم إذا بتجيب شاب وبتسأله ليش ممكن تقتل أختك بسبب الشرف وشو يعني الشرف، ما بيعرف يشرح لك كلمتين على بعض. ضروري جدا ذكر أسماء الضحيات والحكي بقصصهم. السكوت عن هاي الجرائم بيعطي حجة زيادة للقضاء الكسول وغير متعاطف مع قضايا النساء أساسا إنه ما يقوم بشغله. لولا صديقات إسراء غريب كان انسكت عن قصتها، ولليوم كانوا عم يقولوا ماتت من الجنون وكان ركبها الجن وإلى آخره. وأغلب النساء اليوم يلي انقتلوا بسبب الشرف ما تحققت العدالة باسمهم، ولهيك لازم نضل عم نضغط ونحكي بالرغم من التهديد. إذا النساء بمكان معين معرضات للخطر بسبب حكيهم عن جرائم معينة، نساء بمكان آخر بيتولوا المهمة. الحاجة للحديث والمطالبة بالتغيير بتبلش من عنا كنسويات. منغير المعادلة لما نوثق جرائم العنف ونحكي عنها، وما نخلي المجتمع يقتل قضايا إخواتنا وصديقاتنا ورفيقاتنا وحقهم بالعدالة.